السلام عليكم حبابي، مرحبا بكم معايا. نتمنى تكونوا بخير. جيتكم اليوم في فيديو جديد كما راكم تشوفوا فيه موسكوتشو. موسكوتشو بزاف ناس ما تنجح لهمش ولا تهبط لهم في ال four ولا ما تنتنفخ لهمش ولا ça dépend. جبتها لكم بطريقة سهلة وبسيطة، مقادير متواجدة في كل بيت، وان شاء الله راهي رايحة تنجح معاكم. مقادير مضبوطة، يعني ما كيش رايحة لا تزيدي ولا تنقصي، ديري كيما درتها لك وتبعي الخطوات وراكي رايحة تولي يعني مختصة في المسكوتشو. شوفي شحال تجي خفيفة وتجي طرية وتجي اسفنجيه، روعه روعه، تجي هايلة، الذوق تاعها بزاف بنين. يلا مع بعض نروحو نبداو. بسم الله. الحاجة الاولى، انا هنايا راني جبت ال plat اللي راح نطيب فيه كيما راكم تشوفوا. نعطيكم الفكرة تاعي اللي انايا نديرها. هنايا راني درت الزيت كيما راكم تشوفوا، واش راني كثرت شوية، نتوما نقصوا، راكم على بالكم الزيت راه غالي. المهم ديروا شوية تاع الزيت، وهذاك الفائض اللي راح يجي ما تخافيش سيدتي، راكي رايحة ترجعيه في الكاس، ما كيش رايحة ترميه حتى حاجة. هكذا ما تنسايش تواسي الجوانب مليح مليح، اللي راني نشوف اللي راني كتشوفي فيا ندير لهم، خاصة هذوك الفراغات وعلى برا وعلى الداخل كامل دهنية مليح مليح مليح. هانا نحينا هذاك الزيت الفايض. دوكا نجيبو هنايا الفارينه كيما راكي تشوفي سيدتي. انا الفارينه ما مبليش عندي منها وسواس، لازم نغربلها، سواء كمية كبيرة ولا كمية صغيرة، مليح انك تغربليها هكذا وتجي مشي كامل وين دهنتي الزيت في هذاك ال plat كامل، مشيها مليح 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 مليح. يعني راكي تمشي وراكي تطلعي، راكي تدوري وراكي تطلعي. ما تنسايش الجوانب اللي يجوا على الداخل، هذو اللي راني ندير فيهم، ماشي تروحي ديري لي على برا وتخلي هذو الدخلانيين ومن بعد يلصق لك في الوسط وتخسر لك الشكل تاعها كي تروحي تنحيها. شوفي شحال جات هايلة، درت لها كامل ساير داير وفرغت هذاك الفارينه الزايدة كامل نفضتها. نجو بسم الله نبداو في طريقه التحضير تاع هذا المسكوتشو. انا راني نزرب لكم في الفيديو باش ما تقولوليش طويل. درت هنايا 3 بيضات يكونوا ماشي من الفريجيدير، تكوني جبدتيهم من قبل، مع كاس تاع السكر. الكاس تاع السكر درتو ناقص شوية، نقص، ما درتش كاس معمر بزاف. ونبدا نخلط، تحبي بال batteur، تحبي سيدتي حتى بالضراب اليدوي، خلطي بشوية. هنايا درت la vanille سائله، لا عندك la vanille poudre ديريها، بصح من الاحسن من الاحسن من الاحسن انك ديري قشور الليمون. اذا ما عندكش قشور الليمون معليش، انا ما كانش عندي. نجي هنايا دركا بعد ما ضربت الزيت، بعد ما ضربت عفوا البيض مع الفارينه مع السكر، درت كاس تاع الزيت ناقص شوية مع كاس تاع حليب، ضربتهم حتى هما شوية مع بعضهم كيما راكي تشوفي. نجو دوكا للفارينه، هذا الكاس الاول ونغربلوه مليح مليح كيما راكي تشوفي. كاش ما كاينه شعره، كاش ما كاينه هكا حاجة مباليش، حاجة تبقى من الفوق نحيها. الكاس الثاني هكذا. دوكا نجو نديرو la levure، ديري 2 اكياس تاع خميره كيميائية هكذا، وزن تاعها 10 غرام. ديري 2، ما تخمي ما والو، 2 هكذا، راهي رايحة تجيك منفخه هايلة هايلة وتجيك خفيفة. ضربيهم غربليهم كامل مع بعض وخلطي شوية هكذا، خلطي. المهم الحبيبات كامل، هذوك الحبيبات لازم يروحوا لك، ما تبقى لكمش الفرينة هكذاك حب حب حب. انا يا بديت ب la spatule هكذا، من بعد شفت باللي الفرينة بقات لي، يعني بقات هكاك حبيبات، وليت بدلت استعملت المضرب اليدوي. هنا ما تستعمليش ال batteur اختي، استعملي غير بيدك هكذا، خلطي مليح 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 حتى هذيك الفرينة تذوب لك ويولي لك خليط متجانس. هنا جبت لكم الكاس الثالث معمر، بصح انت اختي ديري غير نص هكا، تجيك هي هذيك، ما تجيك خفيفة، ما تجيك عفوا ما تجيك ثقيلة، ما تجيك معدنه، ما تجيك. ديري 2.5 في 3 بيضات. انا البيضات تاعي هنايا كانوا كبار، يعني تقدري تستعملي على حسب ال moule تاعك، لا كان كبير تستعملي حتى ل4 بيضات هكذا اختي. خلطي مليح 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 كيما خلطت انايا هكذا، نهبط هذوك الزوائد. نجو بسم الله. ال plat تاعي جبتو من ال congélateur، راني واقيلا ما قلت لكمش. المهم ال plat ديريه كي توجديه ديريه في ال congélateur باش هذيك الفارينه شغل تشد روحها مع هذيك الزيت. فكرة هايلة باش ما يلصقلكش البسكويت تاعك، هذه المسكوتشو ما تلصقلكش في ال moule. هنايا درت شوية تاع يعني النص الكبير درتو في ال plat فرغتو، واللي بقات لي شوية درت كيما راكي تشوفي مغرف تاع الكاكاو هكذا. خلطي اختي، تحبي ديريها كامل vanille ديريها كامل vanille، تحبي ديريها كامل شوكولا ديري مغرف كبيرة تاع عشاء حتى لزوج مغارف تاع كاكاو تجيك كامل شوكولا. انا يا حبيت ندير هكاك شغل تجيني رخاميه هكا، غير ديكور لمسه خفيفة تاع الكاكاو. فرغيها هكا عشوائيا هكذا غير من الفوق اختي، فرغي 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 كامل، لحسي مليح هذيك، ما تخليش يروح خسارة هكذا، نحيها مليح مليح الزوائد هذوك فرغيهم. ومن بعد تجيبي مغرف وبداي ديري هذه الطريقة هكذا عشوائيا برك، ساهله مهله والله غير ساهله مهله. وانتيا مكملة ودايرتها القهوة تاع العشية ولا جايين لك ضياف الغفلة ولا، يعني هذه هي سلاكه المحاني. الموسكوتشو ما كانش دار يعني ما يديروهاش ولا ما يحبوهاش ولا هيك. بعد ما طابت صراحة انا التصوير ما طالهاش كامل حقها والله غير هي تنفخت اكثر من هكا برك. الكاميرا كي راهي من الفوق يعني بانت لكم شغل تبان غير الجهة الواجهة الفوقانيه، لو كان جات على جنب تبان لكم كيفاش منفخه. انا يا اختي اقلبيها هكذا بهذه الطريقة، ما تنسايش غير بالعقل عليها تعود تلصق لك، ما تزربيش عليها، واسيها من الاطراف هكا بموس ولا بكاش عود هكذا. ولا انا هنايا كان عندي هذا عود الشواء اللي شفت بها العجينة يعني لا طابت، ما تفتحيش عليها غير على تفوت 45 دقيقة على درجه حرارة 180، وتكوني شعله الفرن قبل ما يعني ديريها الطيب. الفرن تشعليه من قبل ما تبداي تخلطي الخليط تاعك هكذا بشوية بشوية. سعفيها اختي، سعفيها غير بشوية حتى تخرج لك. مهم جات قلت لكم منفخه، جات هايلة هايلة هايلة. لو كان صورت عفوا على الجنب كانت راح تبان لكم منفخه اكثر من هكا. هكا راني رفدتها سخونة وغير بالسياسة. المهم جات هايلة وهايله. هنايا عندي معجون تاع المشماش. شوفوا انايا تحبوا تخلوها عادية هكذاك ثاني تنتكل عادية، تحبوا ديروا لها الشوكولا ديروها. انايا من عشاق جوز الهند، نحب بزاف la noix de coco، وكان عندي يعني متوفر هذا شوية معجون، كان باقي لي واش درت به درت به صابلي، وبقى لي شوية هذا تاع المعجون. قلت علاش يروح لي خسارة، ما كاش اللي ياكلو هكذاك. ايا درتو هنايا ودرت هذاك جوز الهند. جوز الهند اختاروا النوعية اللي تكون مليحة، ما كاينه واحد النوع راه يجي يابس ويجي هكا ما فيه حتى ذوق، بصح كي تكون نوعية مليحة يجي بنين بنين هكا. ادهنيها كامل ساير داير من الاطراف بالداخل على برا، وبداي رشي هذا noix de coco، رشيه كامل. تقدري ديري اي حاجة المهم متوفرة عندك، اي حاجة ما نقدرش نقول لك كيما تقدري، كيما قلت لك تخليها simple بلا ما ديري لها والو. تقدري ديري هذوك الحبيبات تاع chocolat vermicelle ولا الملونة، انا ما نحبهمش هكا. شوفي الطريقة كيفاش ديري شوية في يدك، تقدري ديري الكاوكاو، تقدري ديري لوز، تقدري يعني هكا يكونوا محمصين ومرحيين، تقدري اللي متوفرة عندك اختي هكذا. رشيها كامل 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 مليح مليح من الطرف وعلى الداخل وعلى برا بهذه الطريقة اللي راكي شتيني ندير فيها. انا راني نمسح في الزوائد، ما كي درت المونتاج هذا اللقطة راني ما شفتهاش، بصح ما عليهش، مليحة النظافة. مسحت الزوائد كامل تاع noix de coco. انايا جبت حطيتها في طبسي يكون نظيف هكذا باش نقطعوها ونشوفوها لداخل كيفاش جاتنا. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله، روعه روعه روعه، يعني تحمر لكم وجهكم. شوفوا هايلة اختي هايلة، جربيها وهذه الطريقة وما تندميش. يعني ما يعني راني نقولها للي ما يعرفوش، بزاف ناس يعرفوا كيفاش يديروا الموسكوتشو، اللي ما تعرفش اختي هذه راني درتها لك ليك، اللي تعرف يعطيك الصحة اختي. واذا كش ما عندك افكار واحد اخرين ولا des astuces خليهم منا حتى حنايا نستافدوا معاك، ماشي يعني حاجة مليحة حنا ثاني نتعلموا. هاي ليك شوفي شحال جات هايلة. انا هذه درتها كنا خارجين، يعني كنا رايحين نريحوا هكا في واحد الغابة، على كل حال كنا رايحين للبحر ومن بعد بطلنا ورحنا لواحد الغابة، دينا معنا هكا قهوة حليب اتاي هكذا. درتها في هذه la boîte كيما راكم تشوفوا مع مستلزمات واحد اخرين وجدناهم كانوا من الجهة من هي. المهم اغلقناها وليك وليدي يعاون فيا يكثر خيره، لو كان ماشي هو يعني صراحة يكثر خيره بزاف هكذا. وتهلاو في رواحكم حباباتي، نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله، والى اللقاء.